السلام عليكم ورحمة الله، أهلا وسهلا بكل متابعي القناة. حلقة جديدة عن أخبار الرياضة المصرية والعالمية. الأهلي يتعثر أمام المصري ويتعادل للمرة الرابعة في الدوري، ويفتقد نقطتين في صراع الحفاظ على الصدارة وحصد لقب بطولة الدوري. الحكم وليد عبد الرازق يمنح محمود متولي بطاقة صفراء بعد انتهاء المباراة والثالثة للاعب، وبذلك يغيب عن مباراة القمة القادمة أمام الزمالك بسبب تراكم البطاقات. غضب عارم بين جماهير الأهلي بسبب الأداء السيء للتحكيم والتغاضي عن احتساب ضربة جزاء للأهلي على الحارس محمود جاد في التدخل على محمد مجدي قفشة، وأخرى طرد للاعب المصري بعد دهس قدم محمد شريف بدون كرة وإضاعة الوقت بشكل مبالغ فيه طوال المباراة. ياسر إبراهيم يخضع لفحوصات طبية مكثفة للوقوف على موقف اللاعب من اللحاق بمباراة سموحة في كأس مصر بعد تعرضه للإصابة واستبداله أمام المصري. جماهير الأهلي على السوشيال ميديا تطالب بالإسراع بضم مهاجم قوي وإبعاد محمد شريف وبرونو سافيو عن الفريق بسبب مستواهم السيء والمتواضع الذي لا يخدم مصالح الفريق. مارسيل كولر يتعجل إدارة الأهلي في التعاقد مع مهاجم بسبب سوء أداء محمد شريف وشادي حسين مهاجمي الفريق. الأهلي يستعيد خدمات محمد عبد المنعم أمام سموحة في الكأس بعد التعافي من الإصابة. عتاب قوي من مارسيل كولر للاعبين بعد مباراة المصري بسبب إهدار الفرص السهلة والرعونة أمام المرمى وفقد نقطتان مهمان كان من السهل الحصول عليهم. مصدر من الأهلي يؤكد اقتراب التعاقد مع مهاجم أفريقي يلعب في أحد الدوريات الأوروبية. محمود جاد حارس المصري: أعتذر عن سقوطي وإضاعة الوقت في نهاية المباراة، وحسام حسن طلب مني السقوط لإجراء تغيير. فيفا تحدد جلسة للجنة التأديبية التابعة لها يوم 2 فبراير لاتخاذ عقوبة انضباطية جديدة ضد محمود كهربا بناء على شكوى من نادي الزمالك بسبب عدم دفع الغرامة المالية. وتم منح اللاعب ومحاميه مهلة 6 أيام من أجل الرد الرسمي على شكوى الزمالك. الأهلي مستمر في محاولات ضم محمود تريزيجيه على سبيل الإعارة لمدة 6 أشهر. مارسيل كولر: أتيحت لنا العديد من الفرص المحققة خلال الشوط الثاني من المباراة، وكان بإمكاننا تحقيق الفوز بالمباراة في حال استغلال هذه الفرص، وإذا أردت أن تفوز في مباراة يجب أن تستغل الفرص التي أتيحت لك. خلال الشوط الأول لم نكن بالمستوى المطلوب، ولكن ضغطنا خلال الشوط الثاني وأتيحت لنا الفرص ولكن لم نستغلها بشكل جيد. إدارة الزمالك تبلغ فيريرا بشكل رسمي بأنه لديه فرصة واحدة فقط، وهي الفوز على بيراميدز والأهلي أو تقديم استقالته والرحيل عن النادي في يوم 21 يناير الجاري. ميكاليا المدير الفني للمنتخب الأولمبي يطالب بإقالة عصام الحضري من الجهاز الفني للمنتخب. محمد صلاح وهالاند وبيلينجهام وفينيسيوس جونيور ونيمار وبنزيما وميسي ولواندسكي ودي بروين وحكيمي وماني يتنافسون على أفضل لاعب في العالم. الحارس المغربي ياسين بونو ينافس كوردوا وأليسون بيكر ومارتينيز على جائزة أفضل حارس في العالم. وليد الركراكي يتنافس مع سكالوني مدرب الأرجنتين وبيب جوارديولا على أفضل مدرب. هدف كيليان امبابي الثاني في نهائي كأس العالم يتنافس على جائزة أفضل هدف ذا بيست. انتهت أخبارنا. لو لسه ما اشتركتش في القناة اشترك وفعل زرار الجرس علشان يوصلك كل أخبارنا الجديدة. ادعم الفيديو بلايك، والسلام عليكم ورحمة الله.